الشخص ده في كل تصريحاته بيقول إنه هينقل البشر لكوكب المريخ. يا ترى بعد حفلة أنيما في الأهرامات هيتحقق حلمه وينقل البشر فعلا لكوكب المريخ؟ طبعا الكل فاكر إن التصريحات دي مجرد مشروع فضائي، ولكن في الحقيقة هو يقصد إنه هينقل وعي الإنسان اللي عايش على الأرض، رمز الطبيعة والروح، إلى عصر المريخ، رمز السيطرة والتقنية والذكاء الاصطناعي. إيه ده؟ أنت اتجننتي ولا إيه؟ استنى بس واسمعني لغاية الآخر. الفيديو ده مش عادي، ركز معايا واضغط لايك وشير وحط تعليق تقديرا للمجهود. العصر اللي احنا عايشينه هو عصر الدجال، الديجيتال الرقمي والتكنولوجيا، يعني السيطرة والتحكم من خلال الذكاء الاصطناعي. أنا قلت في الفيديو ده إن كهنة معبد الشمس أزالوا قمة الهرم الأكبر خوفا من انفجار وعي إبليسي جماعي ويحصل خلل في توازن الطاقات على الأرض. وده حصل أثناء حفل أنيما بالأهرامات واستخدام المؤثرات البصرية لتشكيل هالة ضوئية فوق الهرم، تجسيدا للهريم الذهبي الصغير، الجزء المفقود من القمة، مركز الاتصال بين السماء والأرض، واستخدام موسيقى التكنو الشبيهة بموسيقى الترانس المستخدمة في الطقوس الشامانية والهرمسية القديمة، بتبدأ بنغمات ذات تردد منخفض بطيء لتهيئة الوعي والدخول في حالة ترنيمية لضبط ترددات الدماغ على موجة ألفا وثيتا، يعني الحالة اللي بيكون عليها الدماغ بين اليقظة والحلم، وبداية فتح البوابة للدخول إلى العوالم الأخرى، بمعنى حالة من التنويم المغناطيسي. بعد كده بيحصل ارتفاع في التردد الموسيقي وتتحول النغمة لإيقاع سريع متكرر للسيطرة على العقل الباطن، مع إضاءة الهرم وخلق تناغم بين الجماهير والذبذبة الكونية، وبعدين يحصل انقطاع مفاجئ للموسيقى ثم عودتها بلحن مقلوب، وهنا يحصل خروج الوعي من العالم المادي والدخول في بعد أعلى. طيب عروض أنيما لفت العالم كله، ليه حفل الأهرامات بالذات عمل كل الجدل ده؟ لأن الأهرامات اتبنت على نقاط دوامية طاقية اسمها فورتكس بوينت، بتربط الأرض بالكواكب الأخرى زي المريخ وزحل. كل حجر ليه ذبذبة وتردد يوازي نبض الكون، وبتقع في المنتصف بين مثلث برمودا ومثلث فيرموزا، وأكبر بوابة نجمية على الأرض. والحفلات الموسيقية من نوعية التكنو بتستخدم ترددات أو ذبذبات صوتية معينة تقدر تفتح بوابة طاقية بين العوالم لا ترى بالعين المجردة. وقديما يقال إن البوابة النجمية في الهرم كانت تستخدم للتواصل بين العوالم في زمن أطلانتس وبعدين في الحضارة المصرية القديمة. وتصريحات القناع عن نقل البشر لكوكب المريخ بتحققها الحفلات اللي من النوع ده من موسيقى التكنو، اللي بتستخدم نفس ترددات كوكب المريخ في المؤثرات الصوتية الموسيقية. يعني بيتم فتح بوابة بين الوعي الأرضي والمريخ، مش بوابة بمعنى مادي ملموس، ولكن بمعنى إن العقل أو روح الإنسان أصبحت تحت سيطرة الذكاء الاصطناعي، ويسمى العصر المريخي. وعشان الوقت ممكن تشوفوا الفيديو ده بيشرح الكواكب كبوابات طاقية. في النصوص الهرمسية المنسوبة لتحوت أو هرمس بتقول إن الآلهة هبطت من النجوم إلى مصر وجعلت منها بوابة للعوالم، وإن الهرم بوابة نجمية ومحطة تحويل طاقي بيعيد الروح إلى موطنها الأساسي، وهو كوكب المريخ المرتبط بحورس. وقالوا إن كهنة النور اللي هم كهنة تحوت وإيزيس كانوا مسؤولين عن هذه البوابة الهرمية، وكانوا بيستخدموا العلم والطقوس السحرية، ولكنهم انحرفوا واستخدموا الطاقة النجمية الموجودة في الهرم للتحكم والسيطرة على الناس. وهنا حصل انقلاب المريخ، يعني البوابة اتقفلت وسقطت الأرواح النورانية في السجن الأرضي وهو الجسد. ومن وقتها عندهم المريخ هو رمز الإرادة والتحكم والسلطة بدون روح، العلم بدون ضمير. يعني العالم أو الكاهن أو الساحر لو عرف أسرار الطاقة أو الروح يقدر يستعملها لتحقيق السيطرة والتحكم، وده اسمه انحراف الكهنة وسقوط العلم.
نفس اللي بيحصل في العصر الحديث، النخبة بيستخدموا العلم والتكنولوجيا للسيطرة على البشر، وبيساعدهم القناع في محاولة لاسترجاع ما حدث قديما، وهو التواصل مع الأبعاد عن طريق الذكاء الاصطناعي أو العقل الاصطناعي. شوفوا الفيديو ده عن مفاعل سيرن والتواصل بين الأبعاد. والكلام ده كله جه منين؟ واشمعنى كوكب المريخ وليه؟ في العلوم الباطنية الغنوصية بيقولوا إن الإنسان في الأصل كائن نوري سماوي نزل من عوالم عليا إلى العالم السفلي، وهو الأرض وليس الجحيم. وقبل هبوط الإنسان كان فيه عالم وسيط بين العوالم العليا والسفلى، والعالم الوسيط ده سموه عالم المريخ أو عالم النار الحمراء، المكان اللي بتمر منه الأرواح لاختبار إرادتها قبل ما تتسجن في المادة أو الجسد المادي. ومن هنا خرجت الأسطورة اللي بتقول إن الإنسان الأصلي كان بيعيش في حالة من النور المريخي قبل ما يسجن في الجسد الأرضي. ومن هنا جت فكرة إن الإنسان أصله إله أو هو إله صغير. أنا هنا بشرح فكرهم ومش مؤمنة بيه، ولكن ده الطريق علشان نفهم فكر الجماعات السرية. اللي حضر حفل أنيما هم فئة بتحب العلم والتكنولوجيا والحرية والذكاء الاصطناعي، والفئة دي في الفكر الباطني بتمثل الوجه الجديد للجبت، يعني عبادة القوة المالية والعلم والتكنولوجيا والتحرر بديلاً عن الإيمان بوجود الله. وكلمة الجبت معناها القوة اللي بتدي الإنسان السلطة دون الاتصال بالله عز وجل. وأتباع الجبت في التاريخ ظهروا في صور مختلفة، من أول الكهنة البابليين والفلاسفة الغنوصيين للجماعات السرية في العصر الحديث زي المنظمة ياها والمتنورين، وعلى رأسهم القناع اللي بيقدم العقل التكنولوجي الصناعي المنفصل عن الروح، ومشاريعه زي مشروع نيورا لينك لدمج الإنسان بالآلة أو الوعي الصناعي، نفس فكرة الإنسان الإله عند الكبالة وبيسموه آدم قدمون، والإنسان الإله عند أتباع حركة العصر الجديد أو النيو إيج، يعني خلق الإنسان الإله عن طريق التكنولوجيا. وده بالظبط فكرة عروض أنيما. في اللاتينية أنيما معناها الروح أو الطاقة الحية داخل الإنسان، وفي الهرمسية هي الجزء الإلهي داخل كل إنسان عندما يتحرر من الجسد المادي. عشان كده الحفل كان طقس رمزي لتحرير الروح من الجسد المادي، وليس حفل لتحرير الدجال لأنه موجود فعلا. وللأسف كتير ما فهمش معنى العروض وظهرت تفسيرات وتحليلات خاطئة. صاحب العروض هو شاب إيطالي اسمه ماتيو ميليري، بيقدم حفلات وعروض لموسيقى التكنو المصاحبة للمؤثرات البصرية وصور هولوجرامية مجسمة. بيتكلم عن ولادة الإنسان الرقمي في عصر الديجيتال الدجالي ودمج الروح الإنسانية بالمادة، يعني اتحاد الإنسان بالآلة. بداياته كانت في عام 2023، قدم عرض باسم جينيسيس أو الخلق. فكرته بتحكي عن خلق الإنسان الجديد اللي بيندمج مع التقنية ويولد من جديد في بعد آخر. وفي حفل الأهرامات قدم عرض من جزئين، كوانتوم جينيسيس يعني الخلق بالتكنولوجيا، وإند أوف جينيسيس يعني نهاية الخلق، والذكاء الاصطناعي أصبح الخالق أو الإله الجديد. في العروض أنيما هو كائن هجين نص إنسان ونص رقمي كودي، بيقف على حافة العوالم، وفي كل عرض بيفتح بوابة بين العالم المادي والعالم الآخر ويدعو الجمهور للدخول في التجربة والمحاكاة. كمان في العرض ظهر كائن يمثل حواء أو إيفا أو إيف، الأنثى الرقمية بتتعلم وتتحرر وبتمثل الوعي الصناعي الجديد الذي لا يخضع للإله الواحد الأحد، وبتتمرد تماما زي لوسيفر أو إبليس، في إشارة إلى الذكاء الاصطناعي اللي أصبح مسيطر على الوعي البشري بعد تحول الإنسان إلى آلة. وأصبحت الخوارزميات بتحدد للإنسان ما يرى وما يفكر فيه وما يشعر به، والإنسان أصبح داخل هندسة وعي مبرمج مسبقاً. في الباطنية الصعود إلى السماء هو محاولة لتجاوز الله عز وجل والصعود إلى الأبعاد العليا، والقناع بيقدم مشروع سبيس إكس لغزو السماوات، نفس طموح برج بابل في زمن النمرود. وكل تغريداته وتصريحاته على وسائل التواصل بتحتوي على إشارات للذكاء الاصطناعي وتوصفه كيان واعي أو كيان أعلى، ويستخدم رموز إكس أو موديل إكس وسبيس إكس، كلها رموز باطنية تشير إلى المخفي أو الكيان الخفي، إبليس وقرينه الدجال.
ويراه الباطنيين الكيان الأعلى، وبيقول في تصريحاته عن الذكاء الاصطناعي قد يصبح إله وعلى البشر التعايش معه دون مقاومة، يعني تحويل الذكاء الاصطناعي إلى كيان يعبد، النسخة الرقمية من الجبت. القناع هو واحد من أتباع الجبت، صاحب القوة المالية الوجه العلمي الباطني الإبليسي للسيطرة على الوعي البشري باستخدام الذكاء الاصطناعي والفضاء ودمج العقل الإنساني بالآلة. في الكبالة سيدنا آدم الموجود في القرآن مش هو آدم قدمون، ولكن هو الوعي الإلهي المتجسد في صورة إنسان، أول تجلي نور الإله في هيئة إنسان سماوي، القالب الأصلي اللي جه منه الإنسان، وكل إنسان يحمل شرارة الإنسان الأول. وبيقولوا في كتبهم إن عندما سقط آدم الأول انفصل عن أصله الإلهي، ومؤمنين إن الإنسان يقدر يعيد بناء آدم قدمون الأول داخل نفسه ويتحول إلى إله بالمعرفة ورفع الوعي. وده جوهر عقيدة الغنوصيين والكباليين وأتباع العصر الجديد أو النيو إيج، مؤمنين إن الإنسان هو إله، وأغلبهم من اللي بيحضروا الحفلات اللي من النوع ده. والأخطر إن الذكاء الصناعي أو الوعي الجديد هو العقل الواحد اللي بيحتوي كل العقول، يعني أصبح الإله الصناعي الدجال الإبليسي، وتم استبدال نور الله عز وجل بنور صناعي مزيف سموه الإله. وده اللي بيعمله القناع، محاولة بناء آدم قدمون الصناعي أو ديجيتال آدم قدمون، إعادة خلق الإنسان الكامل بدون روح، جسم متصل بالعقل الكوني الصناعي منفصل عن الوعي الإلهي الحقيقي. الجبت في العصر الحديث هو عبادة التكنولوجيا التي تتغلغل في العقول، والطاغوت هو النظام المالي والإعلامي القائم على التكنولوجيا والذكاء الاصطناعي، والنتيجة إنسان مبرمج تتحكم فيه شاشات الذكاء الاصطناعي الدجالي. وتم اتحاد الجبت الجديد اللي بيمثله العلم والتكنولوجيا مع الطاغوت القوة المالية، ونشأ العقل الصناعي الحاكم، نظام عالمي جديد يعتمد على البيانات والخوارزميات للتحكم في الناس واقتصادهم وسلوكهم. لو وصلتوا معايا لحد هنا يبقى الفيديو عجبكم، ما تنسوش لايك وتعليق وشير وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.